بل يقول بعض الصحابة، يقول: رأيت وأنا في الجاهلية قرودا ترجم قردة. والحديث في البخاري. قالوا له: كيف؟ يرحم والديك، ايه تصرى تصرى، ايه تصرى صح. Bon، قبل ولو تكون لا علاقة بعلم النفس، ال geste هذيك تاع كيفاه خشموا عينيه كيفاه يلعبوها وباين بلي يكذب، mais حنا رايحين نامنوها. واحد يا جماعه، واحد ما يبيعه، خليوه في نيتو. Bon، قبل ما نخليكم تفرجوا الفيديو كامل باش تضحكوا شويه، حبيت برك نقول لكم باللي انا الفايدة علاه ننشر هذا الفيديو تاعهم مش باش نديروا السيرك، صح نشتيو ونضحكوا عليهم وكلش، mais l'objectif حبيت باش ديما نحب نوصل message باش نقول لكم باللي الناس اللي يقولوا لكم باللي السنة راهي ماهيش مقدسه، علاه؟ لانه كي نقولوا السنة ماهيش مقدسة ماشي معناتها نطعنوا في الرسول ولا في المصداقية تاعو، حاشا. لانه الناس اللي كتبوا السنة فيهم البلاعطيه، فيهم اللي كتبوا الخرطي هذا، وفيهم اللي كتبوا كلام معقول. الناس اللي كتبوا الخرطي هذا نتاع الشواده وتاع الاخر هما نفسهم في حالات كثيرة الناس اللي نعتوا لكم كيفاش تربيو ولادكم وكيفاش تزوجوا وكيفاش تطلقوا وكيفاش تقسموا الميراث وكيفاش اش ديروا امور كثيره، اللي الطرق اللي مدوها لكم رغم انها تنافي كتاب الله، ولكن هي اللي راهي سائرة المفعول الان مع الاسف الشديد. تبعوا الفيديو، ضحكوا شويه. برك بغيت نقول لكم باللي ديما خليو الهامش تاع قادر يكون عنده الحق، خاطر شي قادر تصرى. انا نشفى خطره جيت فايت بالطوموبيل لقيت عرس تاع زرازم، واحد زرزومي مسكين زوالي عنده عرس، شوروا لي قال لك اودي العود تمشي معنا في ال cortège. مشيت الحق، رحت معاهم وشي وسط ربي على بالك العروس جاب بنت خالو، خالو التمساح يا اخي جاب ربي انا ما نزلتش، بقيت لداخل، ركبت وعاود جيت مدور. تبعوا الفيديو، ضحكوا شوية وحاولوا تخمموا شوية. بل يقول بعض الصحابة، يقول: رأيت وأنا في الجاهلية قرودا ترجم قردة. والحديث في البخاري. قالوا له: كيف؟ قال: كنت أرعى الغنم. أظنه ابن مسعود رضي الله عنه أو غيره، يقول: كنت أرعى الغنم فأقبل قرد كبير معه قردة صغيرة، يعني أو أصغر منه، أنثى يعني، فجاءت ووضعت له فخذها واضطجع برأسه عليه ونام. فأقبل قرد آخر فغمزها فنظرت إليه، ثم أخذت حجرا ووضعته مكان رجلها ورأس القرد الكبير عليه وذهبت معه. يقول: فواقعها وأنا أنظر، واقعها كما يواقع الرجل المرأة يعني. ثم رجعت وصارت تتوخر الحجر حتى تضع رجلها مرة ثانية، فاستيقظ القرد الكبير. يقول: وجعل يشمها، ثم صرخ بالقرود واجتمعوا وجعل يصرخ بهم، ثم أخذوا الحجارة وأخذوا يرجمونها. هذا في البخاري. والله غير عجبتني هذه، برك نزيدها لكم. قال لك في الجاهلية يسمى الرسول عليه الصلاة والسلام مازال ما تبعتش، بصح القروده لحقهم déjà حد الرجم. استغل الشيخ.